في المغرب الدافعه كتصبح غير راكبه فوق السطح ديال الدار، بغيتي ولا كرهتي راها غادي تركب مخبعه في الليل. الناس قالوا تركبات في 4 الصباح بلا خبارهم وبلا موافقاتهم. كيفاش هذا الشيء اللي كيوقع في الاحياء ديالنا؟ واحد من الحي قرر يدافع على ساكنه الحي ويجري عند المؤسسات المعنيه باش تزول هاد الدافعه ديال الريزو وعمل لي في جهده، ولكن مع الحماس ديالو دخل في مشاكل مع السلطات، والناس اللي شجعوه رجعوا اللور وسمحوا فيه بوحده رغم انه كيدافع عليهم. وفي الاخير بقى بوحده في المعركه، وفهم الامور معطله حتى فات الفوت الدافعه بقات راكبه ومول الدار كيتخلص شهريا وهو الخبار في راسكم. فبعض المرات كتجبر راسك كتدافع على ناس ما يستاهلوش، كتضحي بوقتك وفي النهايه يخلوك بوحدك وكتبان انت اللي فيك العيب. قول لينا في التعليقات واش سبق لك طحتي في هذا الموقف؟ واش انت مع تركيب الدافعات في الاحياء ولا ضدها؟ وخلي متابعه واعجاب.